اسمع، اليوم بدي اعتمد عليك اعتماد كامل، انت بدك تكون النجم الاول ببرشلونة، عم تسمع؟ ايه، ما انا اصلا النجم الاول ببرشلونة وانت دائما بتعتمد علي. بس كابتن كيف رح تكون التشكيلة؟ بس مشان اعرف. التشكيلة رح تكون 5-4-1. احا، ومين هذا الواحد؟ انت طبعا. شو بدك يعني اعتمد على راشفورد مثلا؟ ما كل المهاجمين مصابين، رافينيا، ليفاندوفسكي، حتى توريس. لا بيجيك لابورتا شو بيقول لك؟ بدنا نفوز. ايه ما عندنا مهاجمين. كابتن نحن عندنا مهاجمين، بس انت شكلك نسيانهم. يعني مثلا عندك اللاعب روني بردغجي، يعني لاعب متألق وعنده مراوغات، يعني بيطلع منه، فليش ما بنلعبه اساسي؟ نجربه. لا انت النسوان شكلها اخذت لك عقلك على الاخير. اذا هو بيلعب على اليمين وانت بتلعب على اليمين، مين بده يسجل اهداف؟ بنزل انا بسجلها يعني؟ لا شو تنزل انت تسجل، لا ما حلوه. كابتن انا عندي اقتراح، بس بصراحه يعني خيفان اقول لك الاقتراح. يعني ليش ما بتلعب التشيزني؟ صحيح هو حارس مرمى بس هو طويل، يعني ممكن يسجل اهداف. ها هدي شوي كابتن هدي، يعني انا نجم الفريق الاول ما بيصير يعني، بس انا كنت عم بقترح اقتراح وحاول ساعدك بس يا خلاص.